وانت بخير. وانت بخير. بدي اعطيك هاللغز تحلية، اللغز بحكي بيته من نار ومعذبينه ثوار، شو هو؟ بيته من نار وعذبينه ثوار، لا ما بعرف هاي. كان ابو علندا؟ اها. طيب اللغز بحكي بيته من نار ومعذبينه ثوار، شو هو؟ والله ما بعرف. مش عارف؟ مش عارف. بيته من نار والله ما نعرف. صعب شوي. لغز بحكي بيته من نار ومعذبينه ثوار، شو هو؟ والله ما أعرف بالضبط. تعرف؟ شو؟ بيته من نار معذبينه ثوار. طابون. ايوه. لا والله ما بعرف. الرصاص اللي حطوا البارود. مش عارف. شو بحرفني؟ مش عارف؟ لا والله ما نعرف. نعم. بيته من نار. ايوه. معذبينه ثوار. ما بعرف والله. والله للأسف ما بعرف. بيته من نار معذبينه ثوار، شو هو؟ والله ما بعرف. نعم. القنبلة. بيته من نار معذبينه ثوار، والله مع الأسف لا. مش عارف. ايوه. لا والله ما بعرف. حد. والله ما بعرف يا اختي. من نار معذبين ثوار، للأسف مش عارف. الحطب. نعم. الحطب. ايوه. السؤال؟ بيته من نار معذبينه ثوار. من نار. نعم. الشمس. اعتقاد الشمس او الفرن. بيته من نار معذبينه ثوار. معذبينه ثوار، شو هو شو هي؟ بيته من نار ومعذبينه ثوار، والله ما انا عارف يعني. مش عارف؟ والله ما والله ما اعرف. مش عارف. داري عقب صحيح السلام. شكرا. بيته من نار معذبين ثوار، والله ما نعرف. ايوه الاخت. والله لسه ما عرفت. نعم. ما عرفت والله. والله ما. ايوه. والله ما بعرف. والله آسف ما بعرف. آسف بعرفش. والله ما أدري وش أنا ويا حاجة. شكرا. كل عام وانت بخير. بخير. اللغز بيحكي بيته من نار معذبينه ثوار، شو هو؟ بيته من نار معذبينه ثوار، والله ما أنا عارف بالضبط. معذبينه، بيته من نار ومعذبينه ثوار، ما بعرف. الحرب. بيته من نار معذبينه ثوار. تشاور انت وجوزك. نعم. كبريتة. ايوه. والله متأسفة ما بعرف. بيت الشعر. ايوه. والله مش. ايوه. بيته من نار، وبعدين اللي بيعرف بيجاوب لحاله. بيته من نار معذبينه ثوار. بيت الشعر. اللغز بيحكي بيته من نار معذبينه ثوار، اللي بيعرف بيجاوب لحاله. المسدس. نعم. المسدس. صح صحيح. شو اسمك؟ عاطف السرايرة. عاطف السرايرة.